السلام عليكم على بركة الله. دونك غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال الشيمي اورغانيك في هاد لا فيديو هادي اللي عليها 3 بوين. Donc là, on سيدي في l'énoncé. L'analyse d'un composant organique X de type CX, H, Y, O, Z donne les pourcentages massiques suivants. On a 41,38 de carbone, % bien sûr, 3,45% d'hydrogène. Donc on a les données, la masse molaire bien sûr, l'unité d'IA est gramme par mol. Donc la question est c'est on déterminer la formule brute. Donc on a 4 choix, donc à partir bien sûr de les pourcentages massiques li عطينا. Donc c'est donc pourcentage massique عندنا ديال الكربون, pourcentage massique bien sûr ديال الكربون شحال كيساوي لنا هو 41,38%. و bien sûr pourcentage massique bien sûr هادي نديرو ام كبيرة ديال l'hydrogène égale c'est 3,45%. وما عندناش pourcentage massique bien sûr ديال l'oxygène tout simplement يمكن نجبدوه. donc عندنا البورسونتاج massique ديال الكربون plus pourcentage massique ديال l'hydrogène plus pourcentage massique bien sûr ديال l'oxygène كيساوي لنا هو 100%. دونك اذا جمعتي هاد البورسونتاج ماسيك كامل يعطيك هي 100% بيان سور اللي هي لا ماس مولير هي ام اكس. دونك اذا بغينا بورسونتاج ماسيك ديال الاكسجين يكفي ان هاد لي دو هادو نجمعوهم ونديهم لوطر كوتي. دونك بورسونتاج ماسيك ديال الاكسجين شحال يساوي لنا؟ يساوي لنا هو 100% بيان سور موان بورسونتاج ماسيك ديال الكربون شحال هو 41,38% plus pourcentage massique bien sûr de l'hydrogène, c'est quoi? C'est 3. Combien bien sûr? C'est 3,45%. Donc إذا درنا واحد l'application درنا petit calcul. donc pourcentage massique de l'oxygène شحال غادي يخرج لنا؟ 55,17%. Donc جبدنا البورسونتاج ماسيك بيان سور ديال الاكسجين. دونك يكفي اننا دابا نجبدو شحال كيساوي زد. دونك عندنا بيان سور لا ماس ديال اكس هي ديال كومبوزون اكس هي 116,05. دونك نديرو العلاقه الثلاثيه شحال كتعطينا 100% بيان سور. وعندنا لا ماس مولير ديال الاكسجين هي 16. دونك هي 16 فوا اكس شحال تعطينا؟ هو البورسونتاج ماسيك اللي خرجنا هنايا 55. دونك اذا بغينا نجبدو من هنا بيان سور غادي 16 فوا زد هنايا زد لان عندنا لانديس هنايا زد. دونك اذا بغينا نخرجو زد يكفي اننا نضربو 116,05 فوا 55. دونك غنضربو 116,05 fois 55,17 شي كامل bien sûr divisé par 16 fois 100. donc إذا درنا petite application donc شحال تعطينا 4 بالميم دي مارشات اللي درنا نحسبو بهم bien sûr x ونحسبو بهم y. دونك كنا جبرنا زد ايكالا 4. دابا بغينا نجبدو اكس بيان سور غنديرو نفس الشيء. عندنا 116,05 كتعطينا 100% بيان سور. دونك وعندنا لا ماس مولير بيان سور ديال الكربون هي 12 بيان سور فوا اكس كتعطينا. دونك شحال عندنا بورسونتاج ماسيك ديال الكربون هي 41,38%. دونك اذا بغينا اكس يكفي ان نضربو هادي في هادي ونقسموها على 12 فوا 1000 فوا 100 بليتو. دونك هي 12 فوا 100 هادي تبقى لنا هي 41 وهادي هي 116,05 فوا 41,38. دونك اذا درنا واحد البتيت كالكول شحال تخرجنا 4 حتى هي
ميم شوز بالنسبة ل H نديروها بالزربة. دونك عندنا هي 116,05 كتعطينا هي 100%. وبالنسبة ل Y هي 1 بيان سور تبقى لنا هنا هي Y كتعطينا شحال البورسونتاج ديالها هي 3.45%. دونك Y شحال تساوينا هادي في هادي نقسمو هادي لهادي، دونك تاهي تعطينا 4. دونك إذا غتعطينا كارت الوغ شحال عندنا Y 4 و Z 4 و X 4. دونك الفورميل ديال لا فورميل بروت كيفاش غتكون عندنا C 4 H 4 O 4. دونك هادي هي لا فورميل اللي حصلنا عليها. دونك الجواب الصحيح اللي غيكون عندنا هو دي. دونك الجواب الصحيح هو دي. Donc 17, le composant X peut subir une bromation, bien sûr. Le titrage du composant X par une solution d'hydroxyde de sodium met en évidence deux fonctions d'acide. Faites attention, deux fonctions d'acide. La formule du composant X, il y a 4 choix. شنو كنا لقينا لا فورمول بروت بيان سور هي دي، دونك هي C4 H4 O4. دونك هادي هي لا فورمول بروت اللي كنا لقينا. مي هنايا قالوا لنا سيدي ميت اون ايفيدونس دو فونكسيون داسيد، دونك راه غادي يكونوا عندنا دو فونكسيون داسيد و الجروب كاركتيرستيك ديال لاسيد كيكون عندنا هنا واحد ار بيان سور سي افيك دو ليزون مع او اش. دونك كي نديرو نخرجوا هاد لا فورمول ديال كومبوزون اكس ابارتيغ ديال لا فورمول بروت. دونك عندنا هنايا 4 كربون، دونك عندنا كربون الاول الثاني الثالث الرابع. لاسيد بيان سور راه ما غاديش يمكن يكون في الوسط لان ما يبقاش اسيد داك الساعات، دونك يمكن يجي عندنا في الطرف. وعندنا دو فونكسيون داسيد، دونك او اش هنا وهنا او اش. دونك هادي غيدير ليزون مع هذا سامبل وهذا ليزون مع هذا سامبل. دونك شحال بقى لنا هنايا؟ شحال عندنا د الاش؟ عندنا اش هنايا 4، دونك غنزيدو واحد اش هنا واحد اش هنا باش يبقى لنا 4. دونك هنا غيجيو عندنا دو ليزون. دونك هادي هي لا فورمول بيان سور ديال الريبريزونطاسيون اللي بغينا نقولو حنايا ديال هاد الفورمول بروت. الوغ دونك فين هاد الريبريزونطاسيون فين اين شوا اللي كيقابلها؟ دونك جو بونس هو ا. دونك نديرو ال ريبريزونطاسيون سيمي ديفلوبي. دونك غتكون عندنا هي اش او دونك اش او سي افيك الليزون ديال مع سي اش هنا دوبل ليزون سي اش هنا سي او اش. دونك الجواب الموافق لهذا الخيار هذا هو ا. 18 قال لك اسيدي لو كومبوزون X présent 2 isomérés de position 2 isomérés de fonction des enantiomères ديال ستيريو دونك باش نعرفوا بعدا واش ايزوميري دو بوزيسيون ولا ستيريو ايزوميري. قبل ما نجاوبوا على السؤال هذا غادي ننطلقوا من السؤال اللي قبل منه. شنو عندنا؟ لقينا عندنا سي اش وعندنا هنايا سي او اش وهنا بيان سور اش او سي. دونك هادي هي لا فورميل اللي كنا لقينا. دونك هادي اذا درنا لا ريبريزونطاسيون ديالها دونك غتجينا هكا سي افيك دو ليزون مع سي غتجينا هنايا سي او اش هنا سي او اش وهاد اش هادي تهبط هنا. دونك وهادي غتكون عندنا بيان سور حتى هي سي او اش بيان سور لا ليزون افيك سي ماشي مع اش وهنا اش. دونك من خلال هادي شنو غادي كيتبان لنا واش هادو اللي ايزوميري ولا ستيريو ايزوميري. دونك هادي راسن سي ان ستيريو ايزوميري. مي واش انونتيومير ولا ديال ستيريو ايزومير غادي نشوفو. اذا درنا واحد الميغوار بلون هنايا هادي بروميير فورم نشوفو دوزيام فورم. عندنا سي بيان سور دو ليزون افيك سي هنا بيان سور نرى دو ليزون راه امبوسيبل الروتاسيون اوتور ديال سي. دونك هنايا يجي عندنا اش هنا سي او اش خليو هادي هي سي او اش
وهنا اش. دونك هاد الريبريزونطاسيون هادي كتسمى زد وهادي كتسمى او. دونك اذا درنا هاد الميغوار بلان هنايا دونك هادي ماشي هي ليماج ديال هادي. الوغ دونك ديرو زد او ce sont des dia stéréoisomères. دونك الجواب هو دي. دونك نتوقفوا هنا وغادي نكملوا على لي زوطخ بارتي. بيان سور الفيديو الجاي غادي يكون فيه لا كوريكسيون ديال لا بارتي ديال الشيمي ديال 2019.